روق خلص، روق خلص بيوصل. شو هيدي اقل من 20 ما في. ايه ايه يلا شباب حطوا ايديكم جيبكم شو. ايه هيك هيك عم عبدو، هيك بعد، هيك بعد فوق هي، هيك هي، هي منيحة هي. هيك حبيبي. 20 استاذ. منيحة. منيح منيح والله عال عال. ابو عبد. نعم. قديش بدك منه قلت لي؟ 70. هي 70. بعد بدك منه شيء؟ لا خلاص وصلني حقي. ايه خلص اتركوا اتركوا. برهوم. شوف يا رو. شو قديش لميت لي؟ والله منيحة هالشغلة، كل يوم عم لمينا 80 ليرة بهالبرمة الصغيرة. ايه وقديش اعطيته ابو عبد؟ اعطيته 70، ضل معي 10 ليرات. ايه اذا بتريد شرف اعطيني اياها. لا حبيبي ما بعطيك اياها، هيدي من حقي، لانه اللي بيجمعوا تبرعات دائما بيطلع لهم بالمية 10. بالمية 10؟ ايه ما حضرتك نصاب مثل ابو عبد. ايه يا روح. خلص اسكت. اني خلص اسكت. انت اسكت. اسكت.